شلون بدنا نعرفه للعينتين بس ليجي؟ ولو على الوصف بنعرفه. بس مو كأنه تأخر؟ لا لا، هذا وقته. قلتك شو بيكون عامل مع الزعيم؟ ما بعرف بسام، وبمعيد شواربك لا تسأل عن الموضوع. منت علينا عقيد، منت علينا. شرف صاحبنا. وين يا ابو ضاي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. مين انتو؟ فخري؟ هو بذاته. يا اهلين وسهلين بالفخري، سلم عليه عقيد، سلم. إيه مو على راسي. تعال هلا، تعال. اهلين بالفخري. تعال تعال تعال. فكر بنات الناس لعبة بين ايديك، فكر اعراض الناس لعبة بين ايديك. مفكر ما في وراهم رجال، ما في وراهم رجال. المرة مرقنا لك اياها هيك، المرة الجاية بدي خلص عليك. امشي شريك، امشي. الله يوفقكم. اجا فخري. قولي على عمتي. يا ابي، لك يا عمتي، يا ابي، فخري يا ابي، مشان الله شوي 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 شوي، على مهلكم، على مهلكم، شوي شوي يا ابي. قولي على عمتي، عليك لك شو صار فيه؟ قعدي على الكرسي هون، قعدي. طولوا بالكم علي شوي شوي بس. على مهل، على مهل، على مهل. اخ يا ابي، اخ. شو؟ اخ. قولي على عمتي، عليك يكسر ايديهم. مين اللي عمل فيك هيك؟ ما بعرف يا ابي، ما بعرف. قتلهم قتلهم ان شاء الله. يعني ما عرفت مين اللي ضربك؟ لك ما عرفت يا ابي، بس اكيد ورا هاي صفية. شو عرفك؟ هن قالوا لي بنات الناس مو لعبة. اخ. لك يبعت لحمها هي وامها. ابو نبيل وابو عزام ما في غيرهم، هن اللي باعتينهم مشان يضربوك. اخ. بسيطة. وبدك تسكت لهم انت؟ لك هلا مو وقتها، خديه على اوضته خليه يرتاح وانا رح اتصل بالحكيم. اخ شوي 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 شوي. على مهلك، على مهلك، على مهلكم. اخ يا عمو، يا عمو، ان شاء الله، ان شاء الله. يكسر ايديهم ان شاء الله، يكسر.